ماشي مالتك طعمينه. وانت يا ميدو ليش؟ ايه على طيور كتير حلوين. هيك داخل عرض. انت يا طير زدت لي بطاطا. واو كتير حلوه. يلك هذا معه مارشميلو. ستة. واو هي مارشميلو كمان. شوف كنت زدتوا لماشا؟ لا ما زدتوا لا ماشا ولا ميدو. بس قبل اذا بوظتوا هذا الفيديو 100,000 لايك فزدتوا له لماشا ولا ميدو. يلا حط لايك واشتراك.